تونس تفوز بكأس افريقيا بالكوت ديفوار سنة 2023 بعد اخر مرة سنة 2004 بتونس. يا رب هالانجاز التاريخي بيتكرر. يا عم وديع ويا عم جلال القادري، لو كان بالحق تحب تربحوا كأس افريقيا 2023 بالكوت ديفوار يلزمكم تطبقوا الخطة هذه أكهو. كأس العالم الأخيرة بقطر وكذلك آخر زوز مقابلات أمام غينا الاستوائية والجزائر. مشكلة المنتخب الوطني التونسي واضحة وضوح الشمس، وهي عنده عقم في الهجوم. فرحت برشا الحقيقة بالأسماء الجديدة الموجودة في قائمة المنتخب الوطني التونسي، كيما نجوم البطولة التونسية على غرار حمدي العبيدي هداف النادي الافريقي، هيثم جويني هداف الملعب التونسي، أسامة بوقرة المتألق وحامل لقب كأس تونس مع الأولمبي البيجي. لكن يا فرحة ما تمت، خاطر يا سيدي وبن سيدك قاعد المهاجم الأول للمنتخب الوطني التونسي هو عصام الجبالي. ينعم، والسيد هذا باش نقولها كيما هي عندي انا مش ملاعبي ما يعرفش يكور، ياسر ما يعرفش يكور، باش ما نقولش كلمة أخرى كما نقولوها احنا بالعامية. أرقام عصام الجبالي مع المنتخب التونسي في كأس العالم: شارك مع نسور قرطاج في مقابلات ضد كل من الدنمارك وأستراليا، ما ماركا حتى بونتو، وكي بدلناه بوهبي خزري سبحان الله مغير الأحوال الانتصار التاريخي على حامل كأس عالم انذاك المنتخب الفرنسي. يعني الحكاية ما تستحقش برشا ذكاء، ما يعرفش يكون ما يعرفش يماركي. الملاعبية اللي ذكرتهم بكري المتألقين مع الفرق متاعهم في البطولة التونسية ما يستحقوا حد شيء، حاجة صغيرة بركة، الكونفيونس تعطيهم شوية ثقة وتو تشوفوا وتذكروني بخير. والله انت تذكروني بخير، تو تربحوا ملاعبي تنجموا تربحوا بيه الكوب دافريك الجاية وتعملوا عليه في الاستحقاقات الكبيرة كيما كأس العالم. في الأخير شباب ما تنساوش باش تشاركوا مقطع هذا الفيديو مع أصدقائكم وتفعيل جرس الاشتراك بالقناة، وشكرا.